السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ بخير. المهم كما قلت لكم غادي ندير واحد الفيديو على تعلم مهارات في هذه العطله. اليوم قررت انني ندير فيديو على تعلم l'anglais. كما كنعرفوا ان الانجليزية ماشي مهمة لواحد الدرجة اللي كبيره، ما غاديش نحتاجوها فقط اننا ندوزو بها الوطني، ولكن نحتاجوها في حياتنا من بعد الباك. فدابا كتشوفي الا بغيتي تبحث على شي article ولا شي حاجه، ضروري خاصك كيطلع لك كلشي ب l'anglais، خاص تكون ضروري فاهمها. ولا بغيت تكمل قرايتك في بلاصة من بعد الباك، شي بلاصة فراه الاغلبية ديال السكان كيدويو ب l'anglais، فهي كتفتح لك افاق. فكما كنعرفوا الا بغيت تعلم شي اي لغه، كما تعلمنا حنا العربية والفرنسيه، خاصك اربعة ديال المراحل، وهاد اربعة المراحل خاصك تضبطهم وتعرف اين مرحلة نتايا فيهم. المرحلة الاولى هي انك تتعلم القراءه. كيفاش غادي تقرا؟ اول حاجة خاص تكون عارف كيفاش كيتنطقوا الاحرف، مثلا الاحرف A B C D، داكشي خاص تكون عارفهم كيفاش كيتكتبوا، كيفاش كيتقراو. من بعدها غدوز انك تبقى تجمعهم، مثلا تجمع ما بين الاحرف كما كنجمعوا مثلا حنا ما بين الكاف والالف كا، غادي تجمع ما بيناتهم، مثلا بحال الحرف A مع double L غادي يعطيك all، كيفاش كتقرا. ومن بعدها غادي تدوز انك تقرا سميتو، تقرا قصص، تقرا كتب، اي حاجة كتعجبك انت قراها. الحاجة اللي كتحتاج ملي كتقراها كتحس بالراحة وكتحس بالفرح. المهم صافي، وغتشوف راسك اين مرحلة انت فيهم. مثلا الا انت في المرحلة الاولى ديال الاحرف، خاصك تمشي بمراحل ثلاثه. الا ما انت عارف الاحرف غادوز للمرحلة الثانية اللي هي انك تجمع بين. والمرحلة الثالثة البنات هي انكم تعلموا تسمعوا اي حاجه. تسمع ماشي ضروري دابا كما كتشوف الفيديوهات في اليوتيوب خاص ضروري تسمع بودكاست. البودكاست لا، اسمع اي حاجة بغيتها، اسمع الفيلم، الفيلم كيعجبك، مثلا شي واحد كيدير شي محتوى ب l'anglais، اسمع ليه. مثلا كتعلم شي مهارة بحال programmation، شي حاجة بحال ما هكذاك، شوف فيديوهات ب l'anglais. واخا انت غتكون beginner، بدا غير اسمع، بالسمع غادي دغيا تفهم، حيت اصلا الا كنتي عندك غير شوية ديال l'anglais فراه غادي تفهم معظم ديال الكلمات. غير سمع افلام، تفرج فيهم، خصوصا الافلام ديال الامريكان كيكونوا ناضيين الصراحه، وانت تسمع ليهم ب l'anglais. ها انت ضرب جوج الاشياء بحجره واحده، كتعلم l'anglais وكتسمع افلام كتفرج فيهم كيعجبوك. ورابع حاجة هي المحادثه. كيفاش غادي ندير la communication؟ هي انك دوي، tout simplement انك دوي، سواء دوي مع راسك، دوي مع اي حاجه، اي حاجه، واخا غي زعما يقول لك كبير ولا شي حاجة بحال هكذاك، لا غير دوي. مثلا دوي مع والديك، مثلا امك عيطات لك ولا شي حاجة ولا باك ولا شي حاجة بحال هكذا، دوي، قول لها yes، what's wrong، what did you want. دوي اي حاجه. مثلا تخاصمتي مع اختك ولا شي حاجه، قول لها you are crazy كذا. المهم بدا دوي ب l'anglais، واخا غير طلق لسانك، طلق لسانك. المهم هذا هما المهارات اللي خاصك ضروري تكون عارفهم باش تعلم l'anglais. المهم غندير لكم ان شاء الله فيديو جديد على قراءة الكتب وشي حاجة بحال هكذاك، الكتب اللي كنفضلها انا. المهم اهم حاجة هي غادي نقترح عليكم هنا شي قنوات زوينين واعرين، صراحة كنتبع معاهم. غنقول لكم كل قناة اشنو فيها، صراحة زوينين كنتبع معاهم. و الا كنتي beginner ولا كنتي كاع advanced متقدم، صراحة راه مزيانين. وهذا الشيء ما كان. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم. bye bye.